طبعا 15 من أيار كما قلنا، صدور أول عدد من مجلة هاوار. كما قلنا هي انطلاقة جديدة وانبعاث جديد للغة الكردية، خاصة المكتوبة، طبعا بالأحرف اللاتينية الجديدة التي وضعها مير جلالة بدر خان. ونحن نعرف أنه هناك القاعدة الأوسع التي تستخدمها الآن، يعني في شمال كردستان، في روجافاي كردستان، أيضا في قسم في جنوب كردستان، وفي مناطق أرمينيا وأذربيجان يتم استخدام الأحرف اللاتينية التي وضعها مير جلالة بدر خان. نحن نعرف أنه اللغة الكردية تعرضت خلال سنوات طويلة لسياسات عنصرية وتمييزية ومحاولة إمحاء الهوية والثقافة الكردية والشخصية الكردية. ولا شك أي شعب بدون لغة يعني لا وجود له، اللغة عنصر أساسي وهام في وجود هذا الشعب. فبالتالي كل ما نستطيع أن نقول إذا توحدنا على بعض الأمور الأساسيات تعتبر، يعني على سبيل المثال مسألة الأبجدية، إذا تم استخدام أبجدية واحدة في عموم كردستان لا شك ستكون رابطة ما بين الكرد أقوى وأقوى. فبالتالي كتابة هذا التراث بهذه الأبجدية، نستطيع أن نقول أيضا الجيل الجديد، يعني الجيل الجديد الذي استمر على النهج بتعلم اللغة الكردية في نستطيع أن نقول في هذه المرحلة الحالية خاصة، يعني مهم جدا هذا اليوم للتذكير بمفردة ومفردة مهمة من مفردات الشخصية الكردية. فالاحتفال ليس فقط هو عبارة عن احتفال بمناسبة، بل هو أيضا تراث نستطيع أن نقول ننقله إلى الأجيال القادمة. لا شك عندما الجيل الجديد عندما يعرف هناك مناسبة لليوم اللغة الكردية وهناك احتفال بيوم اللغة الكردية، يستطيع أن يستشعر مدى أهمية هذه المفردة في وجدان الإنسان الكردي، في وجدان الشعب الكردي، في تاريخ الشعب الكردي. فبالتالي هذا اليوم يوم مهم جدا، ونتمنى أن يتم اعتماده في عموم كردستان كيوم للغة الكردية بشموليته، نستطيع أن نقول بشموليته، حتى يتوارثه الأجيال جيلا بعد جيل.